فأنت إيه نصايحك أو أنت شايف إيه هي الskills اللي ظهرت جديدة محتاج الCEOs يركّز عليها الCEOs عمومًا يركّزوا عليها الفترة اللي جاية؟ بُصّي، هو أول skills يعني الCEO بيواجهها يعني إن هو النهارده بيبقى جاي من certain business line ممكن يكون sales director project director ممكن يكون head of business unit لمّا بيتنقل للCEO يبقى عنده functions جديدة هو عمره ما شافها، عمره ما اتعامل معاها أو عمره ما manage الfunctions زي مثلًا HR دي أول حاجة هو he need to bridge الgap دي في الnew skills اللي هي بتاعة الfunctions اللي موجودة في الorganization بتاعته، اهم. فدي أول جزء كده. تاني حاجة ال مش عايز أقول soft skills بس يعني ممكن نعتبرها soft skills اللي هي وبالذات في الenvironment الbusiness الcomplex business environment اللي كلنا عايشين فيه، إن هو يكون عنده adaptability عالية جدًا، لأن الظروف بتتغيّر and he needs to adapt fast للenvironment حواليه أو للcontext اللي هو بيشتغل فيه، بحيث إن هو he moves forward. تالت حاجة طبعًا emotional intelligence ده يعني it goes without saying إن أنا أبقى I'm aware of my emotions okay and then I control my actions يعني I control myself. فsocial awareness how to deal مع الcontext اللي حواليّا والemotion والfeeling بتاع البيئة مهمة جدًا، وآخر حاجة طبعًا relationship buildings مع كل الstakeholder اللي باتعامل معاهم. فدُولة حتّة الEQ دي بقت very crucial بالنسبة للCEO إن أنا أعرف يكون عندي emotional intelligence enough to deal مع ال4 areas اللي أنا من وجهة نظري مهمين.